مرحبا بالجميع. سنخصص هذا الفيديو للامتحان الجهوي أو كيفية التعامل مع الامتحان الجهوي للغة الفرنسية. كنت جديدا معنا، لا تبخل عنا بالاشتراك والبارتاج مع الأصدقاء. أولا، ينقسم الامتحان الجهوي إلى موضوعين أو إلى قسمين مختلفين. القسم الأول la compréhension du texte والقسم الثاني la production écrite. étude de texte نجد فيها ثلاث موضوعات مختلفة: conceptualisation du texte, l'analyse et la réaction. نبدأ أولا بلا conceptualisation du texte. في هذا لابارتي هذه، في هذا الموضوع هذا، نجد مثلا أسئلة: من هو صاحب النص، إلى أي جنس أدبي ينتمي، الشخصيات الرئيسية أو الشخصية الرئيسية، الكاتب، اسم الكاتب، متى ازداد، متى توفي، بعض كتاباته. هذه السؤال الأول. السؤال الثاني نجد فيه اختيارين. الأول هو la situation du passage، كيعطينا نسيتيو لو باساج ديريكتومون، أو لا كيبغيو يتعاونوا معنا، عوض ما يعطيونا لا سيتوياسيون دو باساج تيعطيونا أسئلة على لا سيتوياسيون دو باساج. يعني كيعطينا واحد جوج ولا ثلاثة د الأسئلة على داك لو باساج اللي قبل ولا ليكستري اللي قبل. هاد السؤالين على جوج ديال النقاط. الآن ننتقل إلى لاناليز دو تكست، يعني مجموعة من الأسئلة تطرح على ليكستري أو النص الموجود بين أيدينا. لهذا يجب علينا قراءة المؤلفات في المنزل وكذا شرحها، لكي يكون النص المقترح سهل جدا للتعامل معه. ونضيف أيضا في هذه لابارتي هذه لاناليز دو تكست يكون هناك سؤال على ليفي دو لونغ، أي واحد الدرس سوا لي فيغور دو ستيل او بي لا توناليتي دومينونت، ولا أي درس تدار في اللونغ. مجموع النقاط في هذه البارتي هذه هو 6 نقاط. الجزء الأخير هو لا رياكسيون فاس او تكست، أي حكم ديالك وبعض تعبير الرأي ديالك على شي موضوعات داخل النص. واش تي بوغ ولا كونتر، ولا ما هو الرأي ديالك حول واحد الموضوع داخل النص. هذا ليس ببرودكسيون إكريت، ولكن كتعطي الرأي ديالك انطلاقا من القراءة ديال النص وكذا الفهم ديالك. واش انت متفق مع واحد السلوك ديال الشخصيات، واش متفق على واحد الحاجة ولا لا. مجموع النقط على هذا السؤال هو 2 ديال النقاط. دونك سالينا 10 النقاط الأولى ديال comprehension du texte. الجزء الثاني هو la production écrite. هذا الموضوع تتحط على 10 نقاط. أولا، يجب أن يكون الموضوع حجاجي، أي نص حجاجي، un texte argumentatif، يتكون من ثلاث مراحل: l'introduction, développement et la conclusion. وهنا فين تلقاو العديد من التلامذ صعوبات كبيرة رغم أن الموضوع يكون سهل. بالنسبة للخطوة الأولى، الموضوع ديال لا برودكسيون إكريت يكون من بين أحد تيمات أو لي تيم دي زوفر، يعني يكون مأخوذ من المواضيع المعالجة داخل المؤلفات، سواء
Antigone, ou bien La boîte à merveille, ou bien Le dernier jour d'un condamné. بالتالي باش نستعد لهاد لا برودكسيون اكريت ندير واحد بحث على اولا الموضوعات المناقشه داخل هاد المؤلفات هادو، ومن بعد في الدار نحاول نكتب بعض المواضيع، بعض الكتابات ديالي، ونعطيهم للاستاذ ديالي يصحهم. بالنسبه للانتروديكسيون كان عندنا جوج ديال الطرق للكتابه ديالها. اولا سواء بالتعريف ديال داكشي اللي عطاونا، او لا نحاولوا نرجعوا نرجعوا السوجي ديالنا ولكن بطريقه اخرى. اي نحاول باغ اكزومبل certains pensent ou bien d'autres et ainsi de suite. développement كنعطي الرأي ديالي c'est-à-dire selon mon opinion ou bien je pense que، وغنعطي الرأي je suis pour ou bien contre، وغنعطي les arguments. رابعة خمسة باش يكون الموضوع ديالي أحسن ولا جيد، خصني نحاول نعطي حجة argument ونحاول نقلب لها على مثال. يعني argument exemple ديالو من الحياة اليومية، من لا في كوتيديان et ainsi de suite. في لا كونكلوزيون كنحاول ندير واحد التلخيص صغير لداكشي اللي تطرقت له في الموضوع كامل والخلاصة اللي خرجت لها. إلى هنا نأتي إلى نهاية الحلقة. لا تبخلوا عنا بالاشتراك وكذا البارتاج مع الأصدقاء. أتمنى أن تكون قد استفدتم معنا في هذه الحلقة. موعدنا في حلقات أخرى إن شاء الله.